السلام عليكم حبيباتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. والفيديو ديال اليوم غادي نصاوب معكم كيك ديال les tranches بيضة وحده، كيجي خطير بزاف وبمقادير بسيطة متواجدة في اي بيت ان شاء الله يا ربي. بسم الله غادي نبداو في المقادير حبيباتي. عندنا كاس ديال الحليب، كاس ديال سنيده، كاس ديال الحليب، كاس الزيت، وكاس ديال سنيده عفوا. عندنا واحد ياغورت ديال ال vanille، بيضة وحده، sachet ديال ال vanille و sachet ديال الخميره من فئة 8 غرام، و sachet ديال الكاكاو اولا معلقه كبيرة ديال الكاكاو، والدقيق. حبيباتي انا غادي نعبر معكم الدقيق شحال غادي تهز معنا. غادي تهز معنا جوج ديال الكيسان وربع حبيباتي اولا ثمن واحد معلقه كبيرة. ها انتم حبيباتي في اناء غادي نديروا البيضة، غادي نديروا قريصه ديال الملح ما نساوهاش حبيباتي، غادي و vanille، وهنا غادي نزيدوا سنيده حبيباتي. وغادي نحتاجو هنا غير الخلاط اليدوي، ما غنحتاجوش الطراب الكهربائي حبيباتي. هانتوما كما كتشوفوا غادي نبقى نخلط مزيان هذيك البيضة مع سنيده حبيباتي حتى يبيض ليا الخليط وتذوب سنيده. غادي نتاكدوا بلي سنيده خاصها تذوب لينا حبيباتي. صدقوني حبيباتي هاد les tranches كيجيو رائعين بزاف وساهلين ساهلين ساهلين ساهلين، دغيا كيوجدوا وصراحة بنانين بنانين. جربوهم حبيباتي غادي يعجبوكم بزاف بزاف بزاف، وانا متاكدة هاد المقادير هادو غادي يكونوا في اي بيت ان شاء الله يا ربي. هنا حبيباتي غادي نزيد ياغورت ديال ال vanille او لا ياغورت طبيعي اللي بغيتو حبيباتي، يعني هنا كيبقى اختياري. انا درت ياغورت ديال ال vanille، ولكن الا كان عندكم ياغورت طبيعي في الدار حتى هو ما كاين حتى شي مشكل، يمكن لكم ديروه حبيباتي. غير انا هنا زدت ركزت المذاق ديال ال vanille. صافي حبيباتي، يعني غادي كنضيفوا المقادير حاجة مورا حاجة. هانتوما كما كتشوفوا حبيباتي، وكما قلت لكم كتوجد بالزربه. هاد الكاكاو حبيباتي غادي نحتاجوه للتزيين ماشي للعجين، غير كنحطوا لكم في المقادير باش تعرفوا المقادير كاملة اللي غنحتاجو في هاد الكيك هذا. هنا حبيباتي انا الطحين déjà مغربله وحاطاه تما في اناء حدايا. كنحتاج درت الكاس الاول وغادي نزيد حبيباتي الكاس الثاني. ها انتم كما كتشوفوا حبيباتي، وهذا الكاس هذا نفسه نفس العبار ديال كاس العنبه، يعني حبيباتي كيوزنوا نفس العبار. عبروا بكاس العنبه ما كاين حتى مشكل حبيباتي. انا هذا عندي راه كيعبر نفس كاس ديال العنبه. هنا حبيباتي ضفت الكاس الاول ودرت معاه sachet ديال الخميره ديال الحلوة، وهنا حبيباتي غادي نزيد الكاس الثاني. ها انتم كما كتشوفوا حبيباتي، يعني دغيا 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 كتوجد لينا هاد الكيك هادي دغيا بالزربه. ودابا حبيباتي غادي نعبر معكم. هانتوما كما كتشوفوا حبيباتي، يعني زدت معنا جوج كيسان تقريبا ومعلقة كبيرة اولا جوج معلقات كبار على زايدين على جوج كيسان ديال الدقيق. يمكن لكم حبيباتي تهز لكم هاد العجين غير جوج كيسان ديال الدقيق، يمكن لكم تهز لكم في حالي. انا عطيتكم العبار بالضبط شحال هزات معايا. هانتوما كما كتشوفوا حبيباتي كنكتبوا رقم 8 كيتكتب معنا. صافي العجينة ديالنا واجدة. هنا غادي نزيدو هنا غادي نقصوا 4 المعالق من العجين حبيباتي اللي نقص في واحد الزلافه، وغادي نزيد عليها داك ال sachet ديال الكاكاو. الا ما كانش عندكم ال sachet ما كاين حتى مشكل حبيباتي، غادي نديرو معلقه كبيرة ديال الكاكاو. هنا حبيباتي باش نخفوا العجينة ديالنا وما تكونش ثقيلة غادي نزيدو عليها شوية ديال الحليب، غير شوية حبيباتي. خاصة يكون عندنا نفس يعني كما العجين الابيض كما التزيين خاصو حتى هو يكون عنده نفس القوام، ما خصوش يكون حبيباتي ثقيل. هانتوما كما كتشوفوا حبيباتي كنخلط وكنشوف واش عندي نفس القوام، غادي نزيد غير شوية. صافي حبيباتي كيكون عندي العجين الاسود اولا العجين بالشوكولا حتى هو واجد. هانتوما شوفوا حبيباتي القوام كيفاش كيخصو يكون، يعني فحال العجينة الاولى. هنا حبيباتي انا ال poche قلبت عليه ما لقيتوش، واستعملت غير بلاستيكه، ما كاين حتى مشكل حبيباتي. الا عندكم داك ال poche ديال jetable استعملوا حبيباتي، ما عندكمش ديروا في حالي. ماشي مهم اننا الا ما كانتش عندنا الحاجة ما نوضوش نديروا الوصفة، لا حبيباتي نوضوا نديروها غير بلاستيكه قاضيه الغرض. هنا حبيباتي غادي نعبر معكم اللاطه اللي استعملت فيها انا هاد العجينة. هاد العجينة حبيباتي هاد اللاطه عندي عندها 37 على 32، يمكن لكم تستعملوا غير 30. على 37 اولا 30 على 35 ما كاين حتى مشكل. ولكن حبيباتي الا زدتوا فوق هذا العبار هذا ديال 37 على 32 غتجيكم رقيقه بزاف. هذا هو العبار، يعني الا نقصتوا شوية ما كاينش مشكل، ولكن الا زدتوا فوق هذا العبار ديال هاد اللاطه لا حبيباتي غادي تجيكم رقيقه بزاف. ها انتم كما كتشوفوا حبيباتي، يعني كنسرحوا العجينة ديالنا مزيان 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 مزيان. هنا حبيباتي كنقطعوا الراس ديال هذيك البلاستيكه اللي فاش درت العجينة ديال الشوكولا. وهنا حبيباتي كنبقاو نديرو التزيين ديال الملفوي اللي كلشي كيعرفوا. الصراحة انا خدمته معكم، ولكن كلشي كيعرف هاد التزيين ديال الملفوي. هانتوما كما كتشوفوا حبيباتي، وكتوجد بالزربه، يعني ما كتاخذش معنا الوقت بزاف. وهنا حبيباتي خاصني نكون شاعله الفران، شاعله الفران، ندخلها على فران سخون، وغير ندخلها غادي نقص الفران ونخليها طيب على خاطرها حبيباتي من الفوق ومن التحت. ما كانش عندكم الفران كيشعل من الفوق ومن التحت ما كاين حتى مشكل حبيباتي، غادي نشعلو من التحت تطيب لينا ونشعلو ليها الفوق تحمر لينا. هنا حبيباتي هانتوما كما كتشوفوا، يعني داك 4 ديال المعالق جاوني هما هادوك. هنا حبيباتي كنستعمل داك العود ديال الشوا اولا cure-dent اللي كان عندكم حبيباتي، ونديروا هاد الخطوط كما كتشوفوا. يعني التزيين راه كلشي هاد التزيين هذا اي واحد راه كيعرفو الصراحة. وهنا حبيباتي غادي ندخلها للفران. هانتوما كما كتشوفوا كتجي رائعة بزاف بزاف بزاف. هنا حبيباتي من بعد ما خرجتها من الفران كتاخذ معكم واحد 20 دقيقة 25 دقيقة كتكون واجدة حبيباتي، ردوا ليها البال ما تنساوهاش في الفران. هنا حبيباتي كتاخذ غير داك اللوين الذهبي خفيف صافي كنخرجوها، ما تحمروهاش بزاف، كنحيدوا لها الجوانب ديالها باش تجينا يجيونا les tranches مقادين حبيباتي. هانتوما كما كتشوفوا هادو راه ما كنلوحهمش حبيباتي، راه كناكلوهم، يعني ما كتلح حتى شي حاجة، غير باش يجيونا les tranches ديالنا مقادين وصافي. هانتوما كما كتشوفوا حبيباتي، يعني درت عليهم كامل. هنا حبيباتي كنعبر بالمسطره باش يجيوني بحال يمكن لكم ما تعبروش حبيباتي، غير عينكم ميزانكم وصافي. هنا حبيباتي هانتوما كما كتشوفوا كنقطعها بالطول. هنا حبيباتي انا درت في الحشو استعملت لي كريم اولا بديل الشوكولا، يمكن لكم تستعملوا نوتيلا، يمكن لكم تستعملوا ال confiture ديال اولا المربى ديال ال fraise ديال المشماش. المهم حبيباتي هنايا في الحشو يمكن لكم ديروا اي حاجة نتوما كتعجبكم وكتعجب عائلاتكم. شوفوا حبيباتي التحميره ديالها كتكون خفيفة، يعني ما تخليوهاش حبيباتي تتحرق باش كتبقى لينا الكيك ديالنا رطيطه بزاف بزاف بزاف. هانتوما كما كتشوفوا، يعني انا حبيباتي استعملت، انا قلت لكم استعملت شوكولا ديال لي كريم صافي حبيباتي، درتها كما كتشوفوا سرحتها مزيان وكنزيد عليها القطعة الثانية. هانتوما كما كتشوفوا حبيباتي، يعني الصورة راها واضحة وشارحه راسها براسها. كنشوف حبيباتي ياك ما خاصاني شي حاجة باش يجيوني les tranches كما قلت لكم، يعني خصهم يجيوني واحد قد واحد، يعني متساويين. وراه هاد البيضة بيضة وحده تبارك الله راه كتخرج لينا 12 قطعه ديال الكيك. هنا حبيباتي يمكن لكم تقطعوهم بالطريقة اللي بغيتو نتوما. هانتوما كما كتشوفوا حبيباتي هاد الطريقة هذه باش قطعتهم انا، يمكن لكم تقطعوهم بالطريقة اللي بغيتو حبيباتي صافي. هنا حبيباتي هانتوما كما كتشوفوا كنوريكم القطعة كيفاش كيخصها تكون. شوفوا حبيباتي تبارك الله كيفاش كيجي رائع بزاف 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 بزاف. نتمنى تجربوه ويعجبكم ويعجب وليداتكم ان شاء الله يا ربي. شوفوا كيفاش كيجي، وبالصحه والراحة.